السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي على قناتكم بدري للمعلومات. في هذا الدرس الجديد سوف نتعرف على كيفية تثبيت برنامج
application هذه، ومن ثم تضغط على سو كونكتي. هكذا يقوم بالدخول إلى قواعد البيانات الخاصة بك. هذه قواعد البيانات الخاصة كما قلت ماسير موديل هذه يجدها افتراضيا. سوف نقوم بإنشاء قاعدة بيانات جديدة لكي ترون novel request، لأننا نتعامل بلغة ال SQL. نكتب الأمر create database، مثلا نسميه إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك